واش الاخوان، بلا شك انكم شفتوا داك ال documentaire اللي حطوا عبد الاله هباط في الصفحة ديالو وفي القناة ديالو اللي كيتحدث على ثورة الفتنس المغربي. فهاد الفيديو او هذاك ال documentaire فراه من احسن ما شفت في التحفيز حاليا، انك كيحفزك في فتنس الى غير ذلك، تبدا من zéro. اذا الامور كلها مزيانه وعلى خير وبخير. نقطة واحدة اللي أنني بغيت نشير لها هو أنهم ما بداوش من ال zéro، وإنهم بداو من فوق ال zéro بواحد شوية. علاش؟ هما قالوا أنهم بداو من ال zéro، ولكن واحد باه عنده الحوايج محل معروف، واحد مشى قرا في فرنسا، واحد كيقول لهم انايا تعصبت وتقلقت وقلت لماما شري لي موتور. اذا هنايا كتعرف بانه راه بداو ماشي من ال zéro انما فوق ال zéro. يعني نتايا الا كنتي في ال zéro خاصك تحاول انك تبذل مجهود اكثر واكثر منهم هما باش انك توصل في حياتك، سواء في الفيتنس سواء في جميع الدومينات. المهم هو انك هذاك الفيديو خاصك تتفرج فيه غير باش تحفز شوية وتعرف شنو دير في الحياة ديالك.